جامع. إيه. هذا حلوه يعني جو افتتحوه. إيه. قال لي راح يفتحوه تنتظرني بالباب ومن أجل ندخل احنا والأغراض مالتنا. إيه. جابوا الغراض وخلوها بالقاع وقعد زين. زين شلون أنا أقعد ورا الكاونتر مال الإذاعة ما أشوف فقمت ودس الدقم على شي جو أخذوني وشلوني ذبوني برا. هاي جامع. بنفس الإذاعة، بنفس مبنى الإذاعة؟ لا بالجامعة هو اللي يفتتحون الجامعة. يمكن بباب السيف قصدك، هسه الدائرة مال التقاعد. وهذا الجامعة افتتحوه مم. ذاك الوقت. أي. طلعوني يسرون. أي. هاي من جملة كان يشكلون كتابة مكوى الاستقلال مم. عن سكان مال والدي. كانوا أكثر شيء استقلاليين، شباب يجادلون شعر ندب، كثير من الشغلات ما أتذكرهم يعني. يعقوب الأمين أتذكره يعني. واكو شفيق الكمالي. يعني ذولا يعقوب الأمين ذولا استقلاليين كانوا، يعني أتذكر منهم. يمكن حتى عبد الرزاق عبد الواحد كان بالاستقلال يمكن. إيه إيه ما أتذكر كثير يعني. لهم يعني والدك له علاقة بيهم، يعرفهم كان؟ وياهم. قال لي لا يعني راح لا تصير له ويا عبد السلام عبد عبد الكريم. عبد الكريم. الكريم ولا عبد السلام؟ لا إيه هذا. قاعد وياه من الصيف. ذولا اثنين دشيتوا على بيت. إذا واحد انهزم بالهذا ينهزم بيك. أي شغلة دبر عشتي بيها، أنا صاحب عائلة كبيرة. شنو يعرف يشتغل؟ يعني يشتغل بالقشلة ويا الجندرمة. لا عزمي أفندي كبير السن، أنا راح أكلم سيد طالب حتى يعطوه شغل يعيش منه. لا باشا، سيد طالب النقيب عصبي ويمكن. طيب أكلم عرفان بيك علشان يعطوه شغل في قري مكنزي. لا باشا، عرفان بيك ابن عم مجدي بيك وهذا يطلبني ثار وخاف يقتلني. باشا خليه بالقشلة حارس، قصدي باتشاوش هنا بالديوان. طيب بعدين نشوف. عزمي اطلع، أنا عندي كلام مع تشلبي ذات. حاضر باشا، حاضر. مثل الفنان صادق علي شاهين في أكثر من 22 مسرحية تنوعت ما بين الجاد والكوميدي ومسرح الطفل والمسرح الشعبي، أهمها كاليوغولا، الأستاذ كلينوف، المزمار السحري، نور والساحر، البستوقة، شجرة العائلة، حفلة سيد محترم. مسوي عمليتين، واحدة مجاري بالكلية وشوية هاي فاشلة العملية يعني، فخلت لي أنا الأمل مالي يعني ما أقدر أشتغل يعني بهالوقت.
حكايتكم يعني يصير معنويا إلي بس عاجز يعني مال القلب زين الهوية أثير الأنصاري سوى العملية يعني كان ناجح بيها، بس مال البروتستات كانت خاطئ بيها قعدتني بالبيت. شنو أقدر أقول لك يعني أكو عندي عيني هذا اللي يسرى ووقف الانتهاء يعني لازم يتبدل شاشة مثل ما يقولون. هاي أشياء صعبة علي يعني. وقد تطيب خاطر هذه يعني حلوة يعني بس ماكو أمل لها. بس أنا خدمت يعني طلعت بالمسرح بالإذاعة والتلفزيون من 59. قرار الحكم بعد الاطلاع على كافة المستندات وسماع المرافعة وبعد المداولة، حكمت المحكمة على المتهم جلال سيف الدين بالحبس 3 سنوات وغرامة قدرها 100,000 دينار بتهمة خيانة الأمانة. رفعت الجلسة. شغل الفنان صادق علي شاهين مناصب عديدة في سيرته الفنية، أهمها سكرتير لقسم الإنتاج التلفزيوني عام 1966 وحتى العام 1968، رئيس قسم التنسيق في تلفزيون العراق منذ عام 1968 حتى عام 1979، سكرتير لجنة تخطيط البرامج التلفزيونية عام 1979 حتى عام 1983، مدير الإنتاج التلفزيوني عام 1979 حتى عام 1983.
الفنان الراحل صادق علي شاهين، الفنان الكبير، فنان كبير على مستوى الدراما الإذاعية وعلى مستوى الدراما التلفزيونية. عمل كثيرا في مجال الدراما الإذاعية، رئيسا لقسم البرامج الإذاعية في إذاعة بغداد، ومسؤولا لقسم إنتاج التمثيليات في تلفزيون بغداد أيام ما كان تلفزيون بغداد قناة واحدة. الفنان صادق علي شاهين كمخرج إذاعي وكصوت إذاعي، صوت رائد، صوت لطيف، صوت قبل الإذن، صوته متميز. أبدع في مجال الإذاعة. في مجال التلفزيون ممثل خفيف الظل، رغم أدوار اللي اشتهر بها يعني قريب من أدوار الشخص المتسلط أو الرجل الشرير. علامة فارقة في التلفزيون، علامة فارقة في الدراما العراقية. عمل كثيرا في السينما، عمل في أفلام عديدة منها فيلم الباحثون وفيلم الضامئون. في التلفزيون الكل يتذكر صادق علي شاهين عندما عمل في تحت موسى الحلاق، شخصية ظريفة، شخصية لطيفة، رغم كان يمثل أو يؤدي دور الشقي لكنه أبدع في مجال الكوميديا اللي هو بعيدا عن الكوميديا. عمل في مسلسل هيستيريا للمخرج جمال عبد الجاسم، الأب المتسلط، الأب صاحب الأموال، الدكتاتور. كان مبدع في هذا الدور. أعتقد هي من آخر أعماله للأسف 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 في الأيام الأخيرة، أيام المرض مالته، ما بادر أحد لزيارته، لم تنتبه إليه وسائل الإعلام، لم تنتبه إليه نقابة الفنانين، وهذا دورها نقابة الفنانين توصل صوت الفنان المريض. احنا المشكلة فناننا عندما يموت فقط نعلق لافتة أنه انتقل إلى رحمة الله، الفنان الرائد، الفنان الكبير، لم يلتفتوا له في حياته. أستاذ صادق علي شاهين المرحوم، الفنان الكبير، القمة بالإحساس، قمة بالعاطفة، قمة بالأبوة، ألف رحمة على روحه. أستاذي العزيز كان لي ذكريات مع يعني، بس أنا ما مشتغل وياه أعمال كثيرة، بس أتذكره كأب كان يحتوينا إحنا الفنانين الصغار الواعدين، يعني كان كل شيء يحتوينا ومتبنينا ويشجعنا، وعنده دائما هاي الكلمة اللي يرددها، تحياتي تحياتي، والابتسامة اللي مرسومة على وجهه دائما، الله يرحمه. عزيز علينا جدا، وأتمنى من رب العالمين أنه يكون في أجمل موقع في الجنة، وألف رحمة على روحه. هذا الفنان القدير اللي لا ينسى أبد. المرحوم الفنان صادق علي شاهين ركيزة من ركائز الفن، إنسان وفنان يمتلك أخلاق عالية والتزام عالي وفن أمثل. طيلة السنين اللي نلتقي كان هذا الإنسان عاشق لعمله، أنيق بمظهره، بأخلاقه، بالتزامه، وعنده عشق للموعد. التزام الموعد عنده ضروري. عمل في حياته في الإذاعة، كان مبدع في التلفزيون، عمل كثير، وأيضا مدير إنتاج يتقن العمل، لا مدير إنتاج مثل ما موجود عندنا، اللي احنا نقصد اللي لا يجيد المهنة يعني أو جاهل المهنة. رجل يمتلك حرفيات، وحرفية العمل عنده أساس، ما يشتغل عمل دون دراسة. عمل أفلام كثيرة وعمل في المسرح، شخصية جدا رائعة، ويعني لو نتحدث الكثير عنه. هذا الرجل عمر الفني طويل جدا، ولكن للأسف يعني المرض أخذ ما أخذه. وإحنا هنا بهذه المناسبة اللي نتحدث عن الفنان الراحل صادق علي شاهين، همس في أذن المسؤولين
أن يهتموا بالفن والأدب والرياضة. يعني ينذكر الفنان أو الأديب أو الرياضي من يتوقع. صادق علي شاهين ترك إرثا كبيرا في الأعمال الدرامية التلفزيونية أو السينمائية. كان حريص كل الحرص على أن يخلق جيل من المبدعين، لأنه معلم كبير. رحم الله صادق علي شاهين في الذكرى السنوية له. ألف رحمة على روح الفنان الراقي والفنان الكبير، الفنان الرائد الأستاذ الراحل صادق علي شاهين. طبعا أنا علاقتي به يعني ممثل نقول حقيقة نسولفها يعني، بس هو كان يعني عندي لقاء يعني وياه، وكان مسؤولي في أتذكر أنه في التسعينات كان مسؤول على المسارح الشعبية آنذاك، وكان يعني يراقب المسرحيات الشعبية كانت تعرض في مسارح بغداد، واعتقد هم مسارح اتصور مسارح المحافظات ايضا. فكان انه مثابر ويحب يعني عمله، وانسان راقي وانسان مثقف وفنان رائع.